أنا تربيت على النوستالجيا. طعموني الماضي بالمعلقة. بدلوا لي ذكرياتي بذكريات ناس تانيين. هذا المحل منفاكي انت مش منفاي انا. عن قريب اللي احنا حققناه هون رح يخلق أسطورة بحد ذاتها. انا ما بتهمني الشعوب اللي بتحكي عنها. هاي الروايح، هذا النسيج، هذا التاريخ اللي قلصتوه لأكم من رمز وأكم من وثن، هذا القداس اللي بقرخ فقداننا، هذا الطاعون، هاي الكوارث، هذا الرحيل. كل رحيل قبل هيك